مرحبا أصدقائي، صبحكم الله بالخير. اليوم إحنا صباحنا صباح حلو، وحبينا نروح الدانكن دوناتس، أشهر دونات موجودة بأوروبا وأمريكا بشارع لارامبلا بإسبانيا. طبعا حبينا نجرب هاي الدونات الطيبة بيها نكهات مختلفة، وحبينا يكون فطورنا اليوم مختلف، فطورنا حلو مثلكم يا حلوين. نكهات الدوناتس جدا مختلفة، أكو بالكاكاو، الشوكولاتة والسكر المطحون والفانيلا والفراولة. حبينا نشكل الأسعار مختلفة، الصندوق الصغيرون يكون 12 يورو، أما الصندوق اللي اختاريته أني اللي متكون من 6 قطع 24 يورو. كان النكهة كلش طيبة، وحجم الدونات كبيرة حشبعكم، وقضينا وقت جدا ممتع. وأكيد القهوة الباردة المثلجة ويا عصير البرتقال الفريش هو جدا مناسب بالصباحات الحلوة ويا الدوناتس بالنكهات المتنوعة، وبعدها ختمتها بعصير البرتقال الفريش. وبعدها يا أصدقاء الحلوين توجهنا البارك جدا مشهور من الأماكن السياحية المهمة بإسبانيا، موجود بحديقة عامة اسمها سيوتاديلا. طبعا كان أعداد كبيرة من السياح والإسبان متواجدين هناك، وكانت درجات الحرارة جدا مرتفعة، ولكن رغم هذا تونسنا بجمال القصر. هذا القصر يكون ضخم وكبير، وطبعا محاط ببحيرة من المي، ودرجات عالية وأشجار حلوة، وكان الجو جدا حلو. وبعد ما قضينا وقت حلو بالقصر وأخذنا صورة تذكارية بالانستغرام، أكيد نشرتهم، ممكن ترجعوني الانستغرامي رنا 23 وتتابعوني، هذا الشي حيسعدني. ابتعدنا تقريبا 10-15 دقيقة، وصلنا لأشهر قوس موجود بالشارع اسمه قوس النصر، طبعا مكتظ بالسائحين. أخذنا صور هواية واستمتعنا، وأكيد حاخذكم وجهتي الثانية، فابقوا وياي. وبهاي الساعات الحارة وأجواء جدا حارة، إسبانيا جدا حارة طبعا، حبينا شوية نبرد على قلبنا ونروح أشهر مرطبات موجودة بإسبانيا. طبعا أكو هواية مرطبات مشهورة، وهواية ناس تبيع عصاير مشهورين، وهذا واحد منهم. اسم أبو المرطبات أمورينو. طبعا الممتاز بهذا المرطبات اللي يميزه بأن شكل الآيس كريم شكله على شكل زهرة، وأني أخذت طعم المانجا وطعم، أكو طبعا نكهات هواية، شوكولاتات، أكو فواكه، أني اختاريت المانجا والليمون. هذا المكان وخصوصا هذا الشارع جدا معروف بإسبانيا، لأن قريب على ساحة كتالونيا، مكتظ بالسياح ومكتظ بأعداد كبيرة من السكان الإسبان. طبعا أكو محلات مرطبات وعصائر، وأكيد محلات الملابس، فقضينا وقت حلو واستمتعنا جدا. مكانكم خالي. وأكيد أي مكان أحب أزوره أحب أخذ تذكار ولو بسيط، فمريت من يم هذا المحل اللي كانت البائعة بيه من أصول آسيوية، آسيا الشرقية حسب ما أظن، وكانت تبيع جنط وجزادين جدا حلوة مصنوعة هاند ميد، وكنت حايرة بين أختار هاي الجنطة أو الثانية، تالي أخذت هذا الجزان الجنطة هدية من عائلتي. أحبائي شكرا لكم. وبهذا الكادو والهدية الحلوة أحب أختم الفيديو وياكم، وأشوفكم فيديوهات جديدة، بس مو برشلونة، حتكون بمايوركا، فانتظروني. باي باي.